يعطيكم العافية جميعا، إن شاء الله تكونوا بخير بصحة وسلامة. اليوم إن شاء الله رح ناخذ اللي هو الموضوع الأخير في مادة الاندوكراين في التوبيك اللي هو البايوكيمستري، اللي راح يحكي عن عملية اللي هو البايوسينثيسيس اوف ستيرويد هرمون. هلا والجزء الأخير إن شاء الله من المحاضرة رح نتطرق على some common detection tools used for يعني detection of hormonal concentration in the blood samples within the human system. فبالبدايه طبعا عندنا اللي هو عمليه البايوسينثيسيس اوف ستيرويد هرمون بشكل عام تختلف بشكل اساسي عن عمليه اللي هي سينثيسيس بيبتايد هرمون. هلا في عندنا البيبتايد هرمون احنا بنعرف اللي هي بتتكون من مجموعه من البيبتيدات that is connected to each other by اللي هو peptide bond. هاي البيبتايد نحكي هرمون is synthesized by specific genes. بينما الستيرويد هرمون هي عبارة عن type of hormones that originally synthesized from اللي هو الكوليسترول and it's further نحكي modulated through enzymatic modification to produce this نحكي type of steroid hormone. فعملية الستيرويد هرمون إذن هي عبارة عن enzymatic modification of the precursor which is اللي هو الكوليسترول. فبالتالي لا يوجد there is no genes responsible for أو code for اللي هو individual hormones وعملية الريجوليشن تاعت الستيريودوجينيسيس is solely dependent on these modified نحكي enzyme that modify الكوليسترول. طيب هلا النقطة الثانية اللي هي عملية عملية الاكتيفيشن او الاكتيفيتي تاعت اللي هو الستيرويد هرمون. في عندنا different type of steroid hormone synthesized and secreted differently. فبنلاحظ انه جزء من الهرمونات هاي او الستيرويد هرمون they can be synthesized in their final form and they are secreted immediately in the bloodstream. بينما في عندنا بعض أنواع الهرمونات they are synthesized in their final form and stored in the producing cells, so they are not نحكي released in the circulation, stored in the producing cell. والنوع الثالث في عندنا بعض أنواع اللي هو الستيرويد هرمون they are نحكي they are processed and secreted upon اللي هو physiological signal. فبالتالي they are synthesized from their precursor molecules اللي هو بهاي الحالة الكوليسترول in the producing cells، وما بصير لهم عملية اللي هي processing and secreting حتى يصير في عنا اللي هو physiological signal that give order to these producing cells in order to secrete these نحكي synthesized steroid. والنوع الأخير في عنا بعض أنواع اللي هو الهرمونز أو الستيرويد هرمون they are converted to their active form from the precursor molecule in the peripheral tissues. نحكي directly they don't need to be inactivated يعني upon اللي هي attachment of the اللي هو their receptor or their target these cells. طيب هلا النوع الاول راح نحكي عن اللي هو الادرينالين ستيريودوجينيسيس اللي هو عباره عن common form من الستيرويد نحكي هرمون. these adrenaline is synthesized from cholesterol. هلا في عندنا عمليا اللي هو two enzymes responsible for regulation of adrenaline steroidogenesis. The first enzymes طبعا is found in the mitochondria and it's called اللي هو cytochrome P450 side chain cleavage enzyme اللي هو اختصار P450 SCC. هذا وظيفته انه بيعمل عمليه conversion of the precursor اللي هو الكوليسترول للبروجلين عن طريق او دي برانشنج انزيم. والنوع الثاني او الجزء الثاني من الانزيمات او البروتينات اللي ضروريه في عمليه الادرينالين ستيريودوجينيسيس اللي هو بنسميه ال ACTH dependent steroidogenic acute regulatory protein اللي هو بيعمل عمليه الترانسلوكيشن اوف اللي هو الكوليسترول اللي هو الميتوكوندريال to the inner mitochondrial membrane in order to يعني to be processed by اللي هو P450 نحكي side chain cleavage enzyme. فهي الرسمه بتمثل هذا الموضوع. ففي عندنا الكوليسترول اللي هو عباره عن 27 كربون، هو عباره عن في عندك 4 benzoic ring structure A B C D. في عندك الهيدروكربون سايد تشين. فمجموع الكربونز في الكوليسترول موليكول is 27. ففي عندنا زي ما قلنا الفيرست انزيم اللي هو ال ACTH
بروتين، هو عباره عن cyclic AMP dependent بروتين، والترانسلوكيت اللي هو الكوليسترول تو انر ميتوكوندريال ممبرين. هلا بس يوصل الكوليسترول للانر ميتوكوندريال ممبرين راح يصير في عندنا عمليه اللي هي الدي برانشنج او السايد تشين كليفج عن طريق اللي هو الانزيم اللي سميناه بي 450 سايد تشين كليفج انزيم. فبنلاحظ هنا راح يصير في عندنا كليفج للهيدروكربون نحكي تشين، وفي عندنا الكوليسترول with اللي هو ال CH3C دبل بوند O اللي يمثل اللي هو البروجينين زائد اللي سايد تشين الايزوكروبا الدهايد. فهي الخطوه الاولى في عمليه الادرينين اللي هو نحكي بايوسينثيسيس. اوكي. هلا الجزء الثاني طبعا في عندنا كمان في عندنا بعض انواع اللي هو نحكي الستيرويدز هرمون. هاي الستيرويد هرمون بنلاحظ كما هو من الفيجر اللي الموجوده امامكم انه الاستراكشر تاع هذول الستيرويد هرمون they're quite similar. They all have اللي هو الفور benzoic rings اللي هو الكوليسترول باك بون with some يعني سايد تشين اللي هي موديفيكيشن. فبنلاحظ مثلا في عندنا الاستران جروب اللي هي تحتوي على الكربون اللي هي 18 كربونه، بنلاحظ هذا مثال عليها اللي هي 17 بيتا دي استرادايول. التستوستيرون اللي يمثل اللي هو الاندريوستان جروب او السي 19 اللي هو جروب، بنلاحظ هنا الفوربنزوكريك والهيدروكسيل. وفي عندنا النوع الاخير اللي هو البريجانين اللي هو جروب التي تمثل اللي هي 21 اللي هو كربون، مثال عليها الكورتيزول والبروجسترون. فبنلاحظ كلياتهم الستركتشر تاعهم is quite similar because they have اللي هو الفور رينج اللي هو الكوليسترول ديريفاتيف ستراكشر. هلا بشكل عام عمليه الميميلين ستيرويد هرمون are formed in the from cholesterol زي ما قلنا من خلال اللي بيجرين through a series of reaction. هاي series of reaction occur either in the اللي هو الميتوكوندريا او في بعض الحالات كما راح نشوف هلا بالسلايدات القادمه ممكن انها تكون العمليه اللي هي الستيرويد هرمون سينثيسيس ممكن تحدث كمان في الاندوبلازميك ريتيكولم of the producing cells بالاضافه اللي هو الميتوكوندريا فور اللي هو الاذر تايبس. اوكي. طيب هلا بشكل عام عندنا الادرينال جلاند هي عباره عن most important steroidogenic tissue in the human body، وهي عباره عن unlike the other glands is essential for survival. هلا راح نشوف ليش essential for survival. فهاي عمليه الادرينال جلاند كان نحكي produce اللي هو المينيرالوكورتيكويد والجلوكوكورتيكويد. المينيرالوكورتيكويد اللي هي عباره عن هلا راح ناخذ هي عباره عن يعني هرمونز. هاي الهرمونز بتكون essential for survival because they tightly regulate the sodium potassium balance بالextracellular fluids. والنوع الثاني من الادرينال جلاندز هرمونز اللي هي الجلوكوكورتيكويد. الجلوكوكورتيكويد هي عباره عن هرمونات تعمل على عمليه اللي هي الجلوكوز هوموستاسيس and it's also make the response of organism to stress and also important for fetal lung developments, important for immunomodulation, and it's also important to maintain normal function of variety of tissue. As we can see, these two types of hormones that is produced from adrenal gland is essential for survival. عشان هيك عملية اللي هي tight regulation and the production and the processing for this adrenal hormone is essential for اللي هو life and اللي هو survival. اوكي. طيب هلا هاي العمليه هون بنلاحظ في عندنا عمليه اللي هي السينثيسيس اوف الكوليسترول ديريفاتيف هرمونز اللي زي ما قلنا بتنقسم لثلاث انواع رئيسيه. النوع الاول اللي هم نحكي النوع الاول اللي هو بيمثل نحكي زي هاي. النوع الاول اللي هو بيمثل حط هاي بس النوع
النوع الأول اللي هو بيمثل اللي هو بنلاحظ اللي هو الجلوكوكورتيكويد سينثيسيس، اللي زي ما قلنا عملية اللي هي تنظيم الجلوكوز هوموستاسيس، أو عملية السينثيسيس اللي هي الكورتيكوستيرون والكورتيزول، والعملية الثانية اللي هي الماينيرالوكورتيكويد سينثيسيس، وآخر شيء اللي هي الأندروجين سينثيسيس، اللي كلها عبارة عن اللي هو الأندروجين جلاند، نحكي ديريفاتيف هرمونز. فبنلاحظ هون كلياته البريكورسر تاع 3 برودكتس هدول الناتجين كلياته عباره عن الكوليسترول. فهون حاط لكم انا مايكروسكوبيك سكشن للادرينال جلاند اللي بتتكون من ديفرنت اللي هو زونز. ففي عندنا الاوتر يعني لاير ذات ريبريزنت اللي هو الكبسول، والانر لاير ريبريزنت اللي هو الميدلا. بعدين في عندنا 3 زونز، الزون الداخليه اللي بنسميها زونا ريتيكولاس، وزونا فاسكوليتا، والزونا جلوميروليزا اللي هي الزون الخارجيه. فبنلاحظ هون بنلاحظ انه عمليه السنتسز للديفرنت ادرينال هرمون happens in the different zones of اللي هو الادرينال gland. فكلياتهم they use اللي هو الكوليسترول as a precursor. If we go to the first pathway which is the glucocorticoid synthesis pathway that happen in اللي هو الميدل زون او الزونا فاسكوليتا. فبنلاحظ انه في عندنا الفيرست انزيم اللي هو P450 side اللي هو chain cleavage enzyme will cleave this side chain and produce اللي هو البروجينين. بعدين بصير في عندنا عمليه اللي هي عمليه اللي هي الايزومرايزيشن reaction of adding اللي هو different اللي هو carbon atoms to the progenin. فبنلاحظ بتكون هون في عندنا 450 cleavage enzyme at the carbon number 17 وبنتج لنا 17 OH progenin. بعدين في عندنا another isomerization enzyme بصير في عندنا isomerization. بعدين في عندنا cleavage على ال P440 cleavage at 21 اللي هو كربون بيعطينا 11 ديوكسي كورتيزول. بعدين another cleavage على الكربون رقم 11 بيعطينا بالنهايه اللي هي الكورتيزول نحكي هرمون. بالمقابل في عندنا البروجسترون في عندنا كليفج على 21 بيعطينا بعدين كليفج على 11 بيعطينا كورتيزوستيرونز. فبنلاحظ هنا عمليه اللي هي different enzymatic reaction. This enzymatic reaction يا اما بتكون isomerization reaction او cleavage reaction by the same اللي هو الانزيم اللي هو P450. هلا في بنلاحظ الكربون رقم 21 كربون رقم 11 كل انزيم بيكون متخصص في عمليه اللي هي الكليفج ات يعني different اللي كربون اتومز. هلا النوع الثاني من عمليه اللي synthesis of other type of adrenaline نحكي هرمون اللي هو الماينيروكورتيكويدز اللي حكينا اللي مهمته بيعمل عمليه البالانس للصوديوم بوتاسيوم بالانس انسايد اور سيستم. فبنلاحظ هون في عندنا يحدث في الزون الخارجيه في الادرينال جلاند في الزون جلوميروليسا. فبنلاحظ في عندنا الفيرست اللي هي تحويل الكوليسترول عن طريق البي 450 سايد تشين كليفج انزيم للبروجينولين. بعدين في عندنا different isomerization and cleavage reaction will end up with اللي هو الالدوستيرون. والنوع الاخير اللي هي الاندروجين سينثيسيس في عندنا تحدث في الزون اللي هي الداخليه اللي هي الزونا ريتيكولاس. ففيرست انزيم بنلاحظ انه هو عباره عن common step in these three نحكي pathway اللي هو تاثير ال P450 side chain cleavage enzyme وتحويل الكوليسترول للبروجينين. بعدين بنلاحظ بعد البروجينين في عندنا different cleavage enzyme and isomerization بتختلف حسب نوع البروسيس. فبالبروسيس الأخيرة بالبروجينين عن طريق الكليفج انزيم عند بوزيشن 17 بحولها 17 OH بروجينين. بعدين في عندنا البريكرسر المهم هذا اللي هو ديهايدروبيندروستيرون DHEA will be converted to اللي هو الاندريو ستينو ايودين عن طريق اللي هي 3 بيتا اللي هو ايزومريز اللي هي رياكشن. اوكي طيب هلا جزء منه هاي اللي حكينا عنه
بس بالتفصيل اللي هي كيف تحويل الكوليسترول للكورتيزول اللي هي المثال الأول. زي ما قلنا في عنا different hydroxylation reaction and isomerization reaction happens to produce اللي هو الكورتيزول من الكوليسترول. هاي النوع الثاني اللي حكينا عنه اللي تحويل الكورتيستيروينز اللي هو الالدوستيرون. عملية كمان عملية الهيدروكسيليز رياكشن. والنقطة الأخيرة زي ما قلنا اللي هي تحويل الكوليسترول اللي هو الالدوستيرون اللي هي مثال على المينيرالوكورتيكويد اللي هي سينثيسيس اللي بتحدث في الزونا جلوميرولوسا اللي بتضمن اللي هي اللي فيها الاكشن اوف ديفرنت نحكي انزيمز. والانزيم الاول زي ما قلنا اللي هو السايد تشين كليفج انزيم للبروجين، بعدين ديفرنت isomerization and hydroxylase reaction that result in the synthesis of اللي هو الالدوستيرون. اوكي طيب هذا اللي حكينا عنه للجلوكوكورتيكويدز. نفس الشيء بتحدث جزء منهم هذول الانزيمز اللي 17 OH بروجسترون، لل 11 ديوكسيكورتيزون تحدث بالسموث اندوبلازميك ريتيكولم. والخطوه الاخيره بنلاحظ انها بتحدث اللي تحويل ال 11 ديوكسيكورتيزون عن طريق اللي هو الكليفج انزيم اللي هي P450 will cleave this molecule at the carbon number 11 and convert it to cortisol. This reaction this reaction happen in اللي هو الميتوكوندريا. اوكي طيب هذا اللي حكينا عنه للآخر شيء الأندروجين أو تحويل ال DHEA للأندريو ستينودين عن طريق اللي هي الايزومرايزيشن رياكشن. هلا جزء منه الأندريو ستينودين ممكن يصير له عملية ريدكشن بالسمول amount of testosterone are produced in the adenine نتيجة الريدكشن of this product. طيب هلا النوع الثاني اللي راح نحكي عنه اللي هو testicular steroidogenesis. هلا هاي عمليه هي عباره عن fine regulated process and mainly will produce اللي هو التستوستيرون اللي هو ضروري لعمليه الفيتال developments، وكمان مهم في عمليه اللي هي الماتوريشن and adulthood for maintenance of secondary function and اللي هو spermatogenesis. فضروري العمليه اللي هي الفيتال اذا developments وعمليه الماتوريشن and adulthood وانتاج اللي هو السبرماتوجينيسيس في الميل. فالتستيكولار اندروجين are synthesized mainly in the interstitial اللي هي tissue by اللي هي leading cells. في عندنا important enzymes that convert that is responsible for the conversion of cholesterol to progenin اللي بنسميه اللي هو luteinizing hormone او LT. وفي عندنا الهرمون الثاني اللي هو الادرينالين اللي كمان بحاجه الى عمليه اللي هي الاكتيفيشن او عن طريق اللي هو ACTH نحكي هرمونز. فبنلاحظ هاي العمليه اللي بتتم فيها عمليه انتاج التستوستيرون. في عندنا two different pathway to اللي هو البرودوس تستوستيرون من الكوليسترول. احنا بنلاحظ انه هنا الباثويز بلش بالبروجينين. هلا اذا بدنا نيجي للبريكيرسر تاع البروجينين في عندنا الكوليسترول زي ما قلنا عن طريق ال P450 سايد تشين كليفج انزيم بحول لنا التستوستيرون للبروجينين. هلا البروجينين اللي عمليه السنتسز تاعت التستوستيرون في عندنا two different pathway. الباثوي الاول اللي بنسميه دلتا 5 باثوي اللي هو ديهايدرو اندسترون باثوي، والنوع الثاني او الباثوي الثاني اللي هو البروجسترون اللي هو باثوي او الدلتا 4 باثوي. هلا اكزاكت نحكي ستيبس للباثوي is not really يعني you have to remember it clearly, but we need to know that يعني different عملية اللي هي different hydrolysis and different isomerization reaction happens and at the end it will synthesize اللي هو this نحكي 4 benzoic ring structure with OH and double bond O اللي تمثل اللي هو التستوستيرون. اوكي طيب هلا النقطة الثانية اللي كنت حابب اني احكي عنها عن اللي هو الاكتيف فورم للتستوستيرون بالبريفرال تيشو اللي هو بنسميه دايهيدرو تستوستيرون. هلا جزء منه هذا دايهيدرو تستوستيرون is formed from testosterone in peripheral tissue. هلا بشكل عام التستوستيرون can be metabolized
into by two different اللي هو pathway. النوع الأول اللي هو عمليا لتحويل التستوستيرون عن طريق اللي هي الاكسيديشن اوف اللي هو 17 position او الكربون رقم 17 which happens in most tissue to produce اللي هو less active product اللي بنسميه 17 keto steroid. وممكن يصير للتستوستيرون عملية reduction للايرنج double bond and 3 ketone the target tissue to produce اللي هو dihydrotestosterone اللي هو المور نحكي potent metabolite for اللي هو التستوستيرون. إذا التستوستيرون ممكن يصير له activation أو metabolism عن طريق الأكسيديشن at the 17 يعني position in most tissue and produce اللي هو less active product اللي هو 17 كيتو ستيرويدز، او يصير له ريدكشن على الايرنج وعن طريق اللي هو الالفا او 5 الفا ريدكتيز انزيم، ويحول لنا التستوستيرون كما هو الحال في الرسم هاي كما ممثل بالرسم هاي، يحول لنا التستوستيرون المور نحكي بويتنت نحكي ميتابولايتس اللي هو الدايهيدروتستوستيرون. فهذول كلياتهم اذا اللي هي عمليه الفورميشن اوف ديفرنت نحكي ميتابولايت اوف تستوستيرون either by oxidation or reduction اللي هي reaction. هلا هون حاكين الموست significant metabolite product of testosterone اللي هو الدايهيدروتستوستيرون. وهو طبعا since in many tissue included the prostate, external genitals and some areas in the skin, this is the active form of the hormone. إذا نعمل عملية detection للسكين tissue أو external genitals أو البروستات راح نلاحظ إنه عندنا الأكتيف فورم اللي هو الدايهيدروتستوستيرون not testosterone itself. اوكي، فهاي التستوستيرون اذا زي ما قلنا في عنده الفيت اوف تستوستيرون، يا اما بصير له عمليه الاكسيديشن وبتحول للكيتو ل 17 كيتو ستيرويدز، او بصير له ريدكشن وبعطينا البويتنت ميتابولايت اللي هو ال 5 الفا دايهيدروتستوستيرون، او بصير في عنده اروماتيز عن طريق اللي هو الاروماتيز انزيم بتحول للاسترادايول اللي هو الفيميل نحكي هرمون اللي هلا راح نحكي عنه. اوكي، اللي هو النوع الثالث او الرابع اللي هو الاوفريان ستيريوديجينيسيس، اللي هي عمليه اللي هي الاستروجين اللي هو السينثيسيس اوف استروجين. فبنلاحظ ان الاستروجين مينلي هو عباره عن فاميلي اوف هرمون سينثيسايز ان ابيريت اوف تيشو. هلا في عندنا النوع الاول اللي بنسميه 17 بيتا استرادايول، وهو عباره عن البرايمري استروجين اللي بيكون موجود بالاوفري او بالاوفريان اورجان. هلا الثيتا سيلز ار ذا سورس اوف androstenedione and testosterone cells. فبنلاحظ انه جزء منه عمليه السينثيسيس للاسترون اللي هي الاي 1 happens by the اللي هو using اللي هو الكوليسترول as a precursor. فبنلاحظ الكوليسترول بتحول زي ما قلنا للبروجينين، بعدين بصير في عندنا هيدروكسيليشن رياكشن بتوصل ل 17 هيدروكسي بروجستيرون، بعدين في عندنا الاندروجي ستيريدون تستوستيرون. هلا بنلاحظ التستوستيرون هون ممكن انه يتحول اللي هو ال 17 بيتا استرادايول او الاي 3 عن طريق الاروماتيز رياكشن، او الاندروستيريدين ممكن يصير له عمليه اروماتيز ويتحول لل 17 عفوا للاي 1 اللي هو الاستريون، بعدين يتحول الاستريون اللي هو 16 الفا هيدروكسيليز انزيم، ويصير في عندنا اروماتيز رياكشن للاستريول. فبنلاحظ هلا هون جزء منه بالميلز في عندنا الاي 2 اللي هو الكومن type of نحكي estrogen that is found in اللي هو الاي 2 هون، والاي 1 اللي هو اللي بيكون 50% of the E2 is produced اللي هو during pregnancy in اللي هو الفيميل. فبنلاحظ اذا both E2 and E1 البريكرسر تاعهم كان اللي هو الكوليسترول، وتم انتاجهم عن طريق اللي هي الاروماتيز رياكشن of both اللي هو التستوستيرون او الاندرو استيودينين في الخلايا اللي هي زي ما قلنا اللي هي الثيتا اللي هي سيلز. طيب هلا الشيء الاخير اللي كنت حابب اني احكي عنه اللي هو الفيتامين دي. اوكي 3، كونه كمان بنلاحظ انه الفيتامين دي 3 يعني بنلاحظ انه جزء منه هو عباره عن precursor complex من عمليه
السينثيسيس له هو عبارة عن كوليسترول ديريفاتيف أيضا. فبنلاحظ هاي العملية اللي هي عملية الفيتامين دي، عملية السينثيسيس للفيتامين دي from the skin or intestinal to the liver. فبنصير في عنا عملية اللي هي الفيتامين دي بايندينج بروتين ضروري في عملية اللي هي الاكتيفيشن اوف اللي هو الفيتامين نحكي دي. فبنلاحظ هنا في عنا اللي هو 7 دي هيدرو كوليسترول اللي هو البريكرسر اللي هو الفيتامين دي. هون من خلال عمليه اللي هي نون انزيماتيك اللي هو فوتولايسيس رياكشن والكونفرت اللي هو 7 دي هيدرو كوليسترول للبري فيتامين دي 3 عن طريق اللي هو اللي موجود بالسكن. بعدين البري فيتامين دي 3 عن طريق اللي هي الليفر انزيم will be converted to vitamin D3. هلا الفيتامين دي 3 راح يصير له عمليه هيدروكسيليشن reaction in both liver and اللي هي الكدني and it will give you اللي هو ال 124 25 OH 3D3 اللي هو الاكتيف فورم من اللي هو الفيتامين دي 3. اوكي. فبنلاحظ اذا البريكرسر لها كان اللي هو 7 دي هيدرو كوليسترول كمان، وصار في عندنا different نحكي hydroxylation reaction that will ultimately give you اللي هو الاكتيف فورم of اللي هو الفيتامين دي 3. This process or vitamin D3 process happens in three يعني important نحكي organs: skin and the photolysis reaction اللي هي non-enzymatic process is important because it convert the 7 dehydrocholesterol لل pre-vitamin D3. بعدين الليفر enzyme اللي فيها الهيدروكسيليز enzyme that convert the pre-vitamin D3 لل D3 is also an essential step. And finally the last step which happens in the kidney and convert اللي هو 25 OHD3 to 125 24 25 OH 3D3 اللي هو الاكتيف فورم من D3 is also an essential step that happen in اللي هو الكدني. اوكي. هاي النقطة الثالثة اللي هي تصنيع اللي هو الفيتامين 3 فيتامين دي اللي هو 3. طيب هسه بشكل عام عندنا احنا الهرمونات اللي بتكون موجودة بالبلاد ستريم. في عندنا عمليا بس تصير في عندنا release للهرمون to the bloodstream. These hormones they are أو these steroid hormones are lipo نحكي philic molecule وبالتالي they are bound to protein carrier in the blood. Okay, they must bind to the protein نحكي carriers. هاي اللي بتكون موجودة بالبلد in order to transport it from one location to another أو to the target اللي هو cells. ففي عنا أنواع من البروتينات إحنا بنسميها carrier proteins أو carrier bonds hormones. فهاي الكارير بروتينز مثال عليها اللي هو الألبومين، أو مثال الثاني اللي هو السي بي جي، أو بنسميه اللي هي الكورتيكو ستيرويد بايندينج جلوبولين أو الترانس كوريتين. أو في عندنا مثال الثالث اللي هو 6 هرمون بايندينج جلوبولين أو الاندروجين بايندينج بروتين. فبنلاحظ هاي كلها عبارة عن بروتينات بترتبط مع الستيرويدز وبتعمل عملية اللي هي transportation of these steroid molecule to the target cells through the اللي هو circulation. فبنلاحظ هنا بنلاحظ إنه جزء منها اللي هو only the free fraction is the biologically active، وبالتالي يوجد تقريبا أقل من 10% من هاي الهرمونات اللي بتكون نحكي free and unbind will be نحكي active. فبنلاحظ هنا عملية الكارير bond hormones it will bind to اللي هو free hormone and it will move it to the receptor أو hormonal receptor. Then it will deassociate to let اللي هو الهرمون bind to its receptor to synthesize أو to make اللي هو biological effect. هلا جزء من هاي الهرمونات ممكن انها تروح على عمليه الديجريديشن. اوكي. وبالتالي الديجريديشن ممكن انه ما يصير في عندنا biological active، ممكن يصير عندنا production ل these hormones. Some of it will bind to the receptor and make اللي هو biological effect and some of it will undergo hormonal اللي هو degradation. وبالتالي عشان هيك احنا في عندنا الهايف لايف تاع الهرمونات مختلف.
من هرمونز آخر. فبنلاحظ مثلا الهرمونات اللي هي الستيرويد هرمون and the thyroid hormone they are bound to the plasma protein وبالتالي they have a long half-life estimated by نحكي several hours. بينما عندنا البيبتايد هرمون أو الكاتيكول أمين نحكي هرمون which is يعني consider a water soluble hormone and they are transported and dissolved in the plasma, generally have a short half-life compared to the steroid and thyroid hormone. تقريبا الهاف لايف لهم للبيبتايد and catecholامين هرمون تقريبا second to نحكي few minutes. فمن ناحية الهاف لايف والستابيليتي بنلاحظ انه الستيرويد والثايرويد هرمون they are يعني higher stable أو they have longer half-life compared to the peptide أو الكاتيكول-أمين اللي نحكي هرمونز. طيب هلا عمليا زي ما قلنا الهرمونات ممكن يصير فيها عمليه كاتابوليزم او excretion. فبنلاحظ هنا مثلا inactivation of steroids involve reduction and conjugation of glucocorticoid and sulfate to increase the solubility. فممكن يصير في عندنا modification كما هو الحال مثلا بالاسترون 3 سلفيت. بنلاحظ على البوزيشن 3 ارتبط السلفيت جروب مع هذا البنزويك رينج اللي هو الاستيرون هرمون and make it more soluble. هلا بس يصير في عندنا عمليه اللي هي موديفيكيشن للسايد تشين باي سلفر، راح يصير في عندنا هذا البرودكت يصير راح يصير soluble وبالتالي راح يصير في هنا عمليه اللي هي catabolization and excretion من خلال اللي هو الليفر او من خلال اللي هي الكدني. فبنلاحظ 70% من الكونجيجيتد ستيرويد are excreted in the urine عن طريق انه بس يصير في عندنا عمليه اللي هي موديفيكيشن للسايد تشين and make it اللي هو from insoluble to soluble form. تقريبا 20% will be left in the feces and the rest will be excreted through the اللي هو skin. طبعا هون بهاي الحاله زي ما قلنا لازم عمليه اللي هي reduction and conjugation عن طريق السلفيت or other molecule is important to increase their water solubility. When their water solubility is increased, they can be excreted through نحكي اليورين أو الليفر كدني سيستم. أوكي، بس إذا ما صار في عندنا عملية اللي هي reduction أو conjugation these steroids hormone cannot be excreted through liver or kidney. أوكي، طيب هلا النقطة الأخيرة اللي حبيت اني اعطيكم اياها اللي فعليا شو هي بعض التكنيكس او التولز ذات يوز فور ديتكشن اوف اللي هو الهرمونز. ففي عندنا النوع الاول اللي هو بحكي عن الاميونو اساي بيسز. الاميونو اساي بيسز ممكن اخذتوها بالمناعه، اتس فيري سمبل تكنيك بتعتمد على عمليه اللي هو ارتباط اللي هو الانتي بودي مع اللي هو الانتيجين and the secondary antibody which is اللي هو راديو ليبلد او فلوريسنت. فبنلاحظ هون في عندنا الفيرست ستيب انه في عندنا البليت او الإليزا بليت we put اللي هو الانتي بودي that bind with the specific اللي هو هرمون. بعدين بنحط اللي هو السبيسيمن اللي هي العينه التي تحتوي على الهرمون اكس. فبنلاحظ هون الهرمون اكس رح يرتبط مع اللي هو الانتي بودي. بعدين نعمل واشنج ونضيف اللي هو السكندري انتي بودي الذي يحتوي على الفروتيسان داي. وبنلاحظ انه صار في عندنا ارتباط بالبرايمري انتيجين سكندري انتي بودي. هلا بس يصير في عندنا ارتباط مع اللي هو البارايمري انتي بودي والهرمون والسكندري انتي بودي رح يصير يعطينا فلوريسنت تاج او فلوريسنت دي سيجنال. فهاي هي البرنسبل الاساسيه للاميونو اساي بيسز. هلا ممكن تكون الاميونو اساي يعني فلوريسنت ليبلينج او راديو ليبلينج. فالراديو ليبلينج بنسميها RIA نحكي تكنيك اللي هو الراديو اميونو اساي. فهي نفس البرنسبل بس الفرق الوحيد انه في عندنا السكندري انتي بودي بيكون في عندنا عمليه اللي هي ليبلينج وذ اللي هو راديو ليبلد اللي هو ماتيريال instead of اللي هو فلوريسنت او كيميلومينيسنت نحكي تاج. طيب فهاي اذا زي ما حكينا البرنسبل تاعت الراديو امينو اساي اللي هي ارتباط الانتيجين وذ اللي هو راديو ليبل انتيجين وذ انتي بودي. then we have اللي هو العمليه اللي هي يعني we measure اللي هو الانتيجين انتي بودي باوند
will give you اللي هو different color. بينما الانتي بودي اذا كان labeled والانتيجين راح يصير في عنده removal after اللي هو the wash of اللي هو البليتس. اوكي. هلا الادفانتج اند ديس ادفانتج للراديو ليبلد اميونو اساي، بنلاحظ الادفانتجز انها هاي سبيسيفيك اند هايلي سنسيتيف، بس الديس ادفانتجز انها بتعرض الجسم للراديو ليبلد رياجنت. it require radiation hazard is a big concern when we deal with the RIA اللي هو radio labeled immunoassay, and it require a specific training person, وبالتالي كمان labs require special license، لأنها اللابز اللي بتعمل الفحوصات هاي require اللي هي license for اللي هو radioactive material handling، ولازم يصير في عندنا عملية اللي هي special arrangement للrequests والstorage of radio-labeled material، ولازم يكون في عندنا arrangement ل how we need to dispose يعني الwaste أو special procedure also to disposable of this نحكي radio labeled أو active نحكي molecules. هلا في عندنا النوع الثاني اللي هو الإلايزا اللي هو الانزيم لينكد امينو اساي. فهي بتعتمد الإلايزا في عندنا two types of إلايزا، اللي هي الاندايركت إلايزا انه بنعمل عمليه اللي هي الانتيجين كوتد ويل، بعدين بنعمل اضافه للانتي بودي، بعدين بنحط السكندري انتي بودي وبصير في عندنا عمليه اللي هي ارتباط السبستريت مع السكندري انتي بودي and then it will give اللي هو الليبل او الكلر. هلا في عندنا الساندويتش إلايزا instead of putting اللي هو الانتيجين at the يعني at the coated well we put اللي هو الانتي بودي at the coated well، بعدين بنحط العينه اللي بتحتوي على الانتيجين وبرتبط فيها اللي هو الانزيم conjugated secondary antibody, then we put the substrate that will bind with the enzyme نحكي conjugate and give you اللي هو الكلر. والنوع الثاني اللي هي competitive ELISA and we put اللي هو الانتيبودي with antigen to be measured، بنعمل adding للانتيبودي والانتيجين to the mixture and then they will compete to bind with the specific اللي هو نحكي antigen. بعدين بنعمل عملية اللي هي washing and adding to the substrate. So the substrate will bind to اللي هي conjugated secondary antibody and give you اللي هو change in the color. وبنلاحظ هاي different kind of ELISA كمان it's the same way من ناحية اللي هي detection methods. فما راح نحكي كثير بالتفاصيل، بس معلومات عامة. هاي آخر شيء مطلوب منكم اللي هي type of labeled والexample. ممكن يكون الليبل radio labeled using اللي هو الراديو ليبل مثلا ايوداين اللي هي الايوداين 125، فهذا الميجرمنت برنسبل اللي هي الراديو اكتيف ديلي. الليميتد ديتكشن بنلاحظ انها الديتكشن ليميت تاعتها 10 to power اللي هو 13. في عندنا التايب اوف ليبلنج ممكن يكون فلوريسنت مثل المثال عليها الفلوريسين او الرودومين. الديتكشن ليميتس اقل شوي من الراديو ليبل اللي هي 10 للباور 10. انزيماتيك اللي هي راديو انزيماتيك ليبلنج اللي فورميشن اللي هو في كلر 10 اس ماينس اس 11. الكيميلومينيسنس 10 اس 13 اللي هي من جزء منها من ادد اللي هي الاكريدين استريز ليمينول اللي هي بتعطينا change in color. we can use زي ما نحكي different type of labeling، بس كلياتهم بيحتووا على اللي هو نفس البرنسبل اللي هي attachment of antigen and the antibody and the secondary antibody will bind with the substrate and give you اللي هو change in the color أو give you radio labeled أو chemiluminescence أو fluorescent أو enzymatic نحكي change in the color. فهاي هي تقريبا الأشياء الرئيسية اللي كنت حابب إني أحكي عنها من ناحية الديتكشن اللي هي اللي بتعتمد على الامينو اساي. اوكي. هلا في عندنا شيء ثالث اللي هو عباره عن عمليه اللي هي الفوسفوسبيسيفيك انتي بودي. هلا فوسفوسبيسيفيك انتي بودي عن طريق اللي هي التولز اللي بنحكي عنها اللي هي الويسترن بلوت. في عندنا سبيسيفيك نحكي انتي بوديز ذات يعني ديتكت اللي هو الفوسفو مثلا كاينيز او الفوسفو نحكي ريجن من اللي هو البروتين. فهون مثلا بنلاحظ انه في عندنا الكاينيز اللي هو البي 70 نحكي اس 6 كاينيز. هلا في عندنا الجزء اللي من الاعلى الذي يمثل اللي هو الفوسفو بي 70 اس 6 كاينيز. فبنلاحظ انه في عندنا هون بنعمل ديتكشن انه هذا البروتين already have modified by phosphorylation or not, or if we have a signal
produced عن طريق اللي هو الويسترن بلوت ديتكشن تولز ولا لا. فهي أيضا من ضمن التولز التي تستخدم اللي هو عن طريق اللي هي الويسترن بلوت أو الفوسفو specific antibody that we use it to detect اللي هو cell signaling in our نحكي labs. اوكي، فهي ضمن الاشياء اللي كنت بدي احكيها. في عندنا الاميونوهيستوكيمستري، في عندنا بعض انواع اللي الفوسفوبروتين ذات كان ديتكت اللي هو نحكي البروتينات اللي بتكون موجوده بالخلايا. فبنلاحظ هنا هاي كثير يعني مشهوره التكنيكس to detect اللي هي these proteins in the live أو specimen أو في الهيستولوجي. فبنلاحظ هنا في عندنا different coloring system، كل color بيعمل عملية staining للسبيسيفيك اللي هي البروتينز. بتكون هاي البروتينات موجودة بالنيوكليوس أو بتكون موجودة خارج النيوكليوس وهكذا. ففي عندنا هنا اللون الأصفر واللون الأحمر واللون الأزرق. فكلها هي عبارة عن بروتينات، وفي عندنا specific نحكي enzyme or specific protein they bind with this target protein and give this نحكي specific اللي هو color. فهذا كمان من ضمن الأمثلة اللي ممكن نعمل عملية detection لل presence of the target protein عن طريق اللي هو الاميونوهيستوكيمستري. اوكي، فلحد هنا ان شاء الله بننهي الموضوع اللي كنت حابب نحكي عنه عن طريق الستيرويد هرمون synthesis والموست common detection tools for اللي هو البروتين and enzyme detection اللي هم الاميونوهيستوكيمستري عن طريق الفوسفور سبيسيفيك بروتين زي ما قلنا، او انتي بوديز والويسترن بلوت عن طريق الإلايزا، عن طريق الار اي اي اللي هي الراديو امينو اسي، وعن طريق اللي هو الامينو اسي بشكل عام using different نحكي tools او different labeling tools such as fluorescent labeling او immunolabeling او chemiluminescent labeling او enzymatic labeling. كلها نفس البرنسبل زي ما قلنا، بتعتمدوا على التغير اللي هو اللون بس يرتبط اللي هو الانتيجين مع الانتي بودي والسكندري انتي بودي بس يصير في عندنا enzymatic reaction، لانه السكندري انتي بودي بيرتبط فيه السبستريت وبيعطينا الامينو رياكشن and change in the color. يعطيكم العافيه وان شاء الله تكونوا استفدتوا، وبتمنى لكم كل التوفيق ويعطيكم الف عافيه. شكرا لكم.